مو بس تشجير هوائي بتساوي للأشجار، أنا بساوي تجذير هوائي للشتل في أكمل، وحتى لو كان حامل أنا بشيله. شوف النوايا، شايف النوايا؟ هاي جديدة، كلها جديدة. تختار أي شتلة بدك إياها، بتشيلها وبتزرعها. هاي الطريقة ما حد بيعرفها، قليل. هذا الفيديوهات انتو ما شفتوها على التواصل الاجتماعي، انه شي شتل باذنجان، عرق بندورة. تعال اوريك البندورة شلون. شايف البندورة شلون؟ كمان بهالشكل بتشيل البندورة هيك. انا ما بدي ازرع بذور، شتلة بجيبها بحطها بالمي، بتصير تضرب جذور بهذا الشكل، بهذا الشكل بتضرب جذور وبتزرعها. شايف؟ بتزرعها، بتزرع شتلة مسمرة خالصة، ما بدك تتعذب بالبذور. طبعا هذا زراعة الشتوي حتى ما تزرع من البذور. تحياتي لكم والله يبارك فيكم.